البنات صباح الخير عليكم. معكم لاشين روتين دو سور كوكا اي نوشكا، وجيت معكم بين فيديو جديده كما وعدتكم. وعد البحر داين عليه. هاوليك باش جيت معكم اليوم، جيت معكم باش نهضروا على لاسبيراتور بالي. دونك هاوليك يا لا بروس، يا المونش هذايا المونش نوريكم يتنحى. دونك يتنحى باش كي تروحي تفيدي لاسبيراتور يجن با. دونك هنايا سي لا بارتي وين سا يابسوربي ويدخل لهاد لو باك هنا كيما راكم تشوفوا. وهذا سي الفلتر، وهذا سي الموتور، وهذا سي الموتور. هنايا راك تشوفوا هاد لي باردون، هاد لي 3 بار انا استعملته شويه. دونك كي نستعملو بزاف جينيرالمون هاد لي بار كاع يكلينيوتو باش يتعمر. هنايا عندي غير من بعد كلينيوت يتعمر. كي يتعمر يطفاو لي بار، ستادير كونسوم با الكتريسيتي. ميم لا بريس كون برونشي كونسوم با، عنده كاباسيتي تاع اون دوميا. وهنايا شوفوا هاوليك هاد لو بوطون نوريه لكم من قريب. شوفوا هاد لو بوطون واش كي ديري هذا اللي مساب باش تشعليه، ما يمشيش كي يكون مبرونشي، كي يكون على لاباري تاعو على لا باز تاعو بلوتو باردون. هنا لا باز هايليك تنحيها. ها سي ان تروك كي ساكروش في الحيط اي سا بيرمي دو ريشارجي لاسبيراتور. عنده هنايا دو بروس، هاد لا بروس تدير لي كوان. شوف وهادي ندير بهم لي موب لا بوسيير اكسيتيرا. السداد في البلافون ديري واش بيهم واش حبيتي. وهنا تاني ما تنساوش كي لو فات نحيلو لا بار من تحت تقدروا تستعملوا به. باغ اكزومبل نوريكم ها كيفاش تولي. نستعمل بها هاد لاشيز باسكو عندي هنا سيميلي كوير، ستادير سي ان ريفيتمون باش ما نابيميش بحاجه يابسه الشعر. ها مولعشه ولا نستعمل هذه. دونك جو لا ريميت البلاصه، جو ريميت نوريكم. شوفوا لو باك راهو فارغ. دوك نجوز كلش وتشوفوا كيفاش تعمر وتشوفوا كومون جو فيد. فوالا هنايا حبيت نوري لكم دوت اكسسوار. هدايا تاني يتنحى، وهذا يتنحى. هاد لي بروس كاع ديروا بهم لي لا بوسيير لي موبل باش بور نو با ابيمي، مي فو با يكون غير البلاستيك. وهذايا تاني يتنحى. اوبس با غراف يتنحى. دونك هذا ساشيت وحده تعلقيه في الحيط وتعلقيه فيه لي زاكسيسوار. كيما وريت لكم كيفاش اون بو لي زيتيليزي. نعاود نردم ساسونج خير من يقعدوا في لي كارطون وتعدزي عليهم. هدايا سي اون دوزيام بروس بور لي سيرفاس دور كيما الكارلاج، كيما بازومبل عندك ان تابي خشين هذاك اللي عنده الشعر. انا ما عنديش لي تابي خشن وما عنديش الكارلاج، جي دو بي في سي. فوالا وهذا تاع لا بوسيير. وهذا ثاني بور لي كنابي، الحاجه اللي فيها القماش وشغل لي ماتلا، ولا تحبي تجبدي الشعر وتجبدي اسمو. دونك انا هذه نقدر نستعملها. كان عندي ان طابي خشين وبدلته، نستعمل بلوتو اللي راهي فيها. البنات انا كي نبدا كل يوم الصباح نبدا توجور بلي طابي. فوالا نبدا بالطابي ونفهمكم. سي تام اسبيراتور بالي سون فيل، باسكو كاين دي اسبيراتور بالي بصح بالفيل. هذاك ينكومبريك. انا بور ما ينكومبريني ديه من الشومبره الخيط. انا سي ان اسبيراتور بالي سون فيل كيما راكم تشوفوا. ها كيما راكم تشوفوا سي سون فيل. كي نستعملو كيما راكم تشوفوا نستعملو، ما كان خيط ما والو. جو لو ريمي ا شارج. وريت لكم هذوك لي بار 3 كي يكون مستعمل بزاف لي بار يطفاو يشعل، وكي يتشارجا يطفاو لي بار ما ياكلكمش تريسيتي. ولا كاباسيتي تاعو سي 30 مينوت، ستادير عندكم لو طون اللي ديروا كاع الدار. ميم دار كبيره ولا ديروا او بليزيور فوا بار جور.
ولازم دائما تفيديو كيما وريت لكم هذا لو باك. دوك تشوف كيفاش تعمر، هاوي لي فيدي خي، دوك تشوف كيفاش تعمر. كيما وريت لكم لا بروس قلت لكم لو تابي، التابي ما عنديش الطابيات الخشان اللي فيهم الشعر، عندي دي تابي فريمون لا سيرفاس تاعهم رقيقه، مي دايوغ ما يشدش فيه الغبره بزاف والشعر بزاف. انا هذوك الزقال وكل هذه ترفديه بالصبعتين، دونك ساهل تري فاسيل ا مانيي. وها شوفوا انا لامبرسيون سي بروبر، مي تشوفوا ابري كيفاش يتعمر لو باك. وسكي بيان البنات، لا ديرنيير فوا جي ان بتي سوسي، عم بالي خسر لي، عم بالي طاحني اون بان. اون فيت هنا هاد لابروس، هاد لابروس تحتانيه هنايا كما راكم تشوفوا، هاديه يافي ان تروك كوانسي باسكو هادي تنحى، هادي تتنح هنا. شوفوا خي وريتها لكم بيت تنح بور نيتوايي تو. يافي ان تروك كوانسي، انا نشعل هو يدي ويحبس. جي با كومبري وعلاش، كنت شوف كي راه يدير الغبره، جي با كومبري وعلاش. ومن بعد كي قريت من بعد خلعت، على بالي طاح لي اون بان. En fait, c'est un balai aspirateur intelligent. Il y avait un truc qui coinçait, باش ما يفرسيش على الموتور ويسخن بلا ما يجبد يسبلوكي. دونك دوكو فهمت لو سيستم، نحيتو نقيتو كلش، عاود ولا باسكو يفو نيتوايي او موا دو فوا بار موا بيان افون، و لي زوت جور تمسحي باغ صوباله ولا. وهذه هنايا من بعد نوريكم كي جو فيد لاسبيراتور بالي، كي ما تغلقيش مليح وتروحي تاسبيري دي فوا يقعد محلول ما تفيقيلوش، ولي يابسوربي لي سالتي يطبعهم للقدام. شفتو الانتيليجنس تاعو باش ما كيطلع كوم محلول ما يخرجلكش على وجهك. فوالا هاني درت تابي، كملت لو تابي. دوك واش ندير، راني ندير هنايا في لا سيرفاس وشنو سي دو بي في سي. هذا كنت كيما تقولوا نتوما جيرفلور، انا داري كاع بالجيرفلور. سي ان سول فريمون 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 تري تري بو، بارد في الصيف، سخون في الشتاء. لونتروتيان تاعو تري تري فاسيل اي فرانشمون سي ان برودوي كو فوالا. انا عندي خير من، انا بور موا خير من الكارلاج. شتو كيفاش راني نماني، لا خيط لا حتى حاجه تتبع فيا او يتعمر لو باك. جو الفيد جو لو روبوز باش يعاود يتشارجا، ونستعملو بواحد ما نعجش في بلاص البالي توت لا جورني وانا بيه. با توت لا جورني بيان سور، كي نستعملو مور العشاء مور الفطور والصباح ايتو. فرانشمون سي ان تروك، سي برمشه عين تغمضي عينك وتخدمي به. شوفوا انا البنات، تحبي ديري الوسمو السدات ولا العفايس، ها لا توسير تاع الحيط. نوريكم برك الماء. شوفوا ديجا، شوفوا ندور ديجا تعمر. وكي نكمل نوريكم كومون جو في الفيدي. البنات بعد ما كملت ها كومون لو فيدي. فوالا شوفوا الغبره. لو فيت اللي تستعملوه بليزيور فوا بار جور ما تركمش عليكم الغبره، اي تري فاسيل ا لو فيدي. فوالا ها نغلقو اي جو رومي لو بالي. البنات اني رديتو لبلاصتو، وشوفوا هنايا ها بليك هاي تكلينيوتي لا بار دوك يتشارجا. je l'ai vidé, je l'ai nettoyé. وهاد لا بروس اللي وريتها لكم قلت لكم تاع لي سيرفاس ليس ولي تابي اللي ما فيهمش الشعر، انا نستعمل هذه باسكو عندي لو سول ليس البي في سي. وندير لكم الفيديو على البي في سي باسكو انا الدار كي دخلت ليها يافي دو لينو، كاين دي بارتي كان فيهم اللينو، كاين دي بارتي كان فيهم الكارلاج. درت عاودت كاع الدار درت لها اللينو. وبالكم تلعب لكم سورتو في الكارلاج، جامي تستالي ديري لو بي في سي كيما تقولوا نتوما جيرفلور في الجزائر على سيرفاس دور كارلاج ديريكتومون. ندير لكم اون اوت فيديو جو فوز اكسبليك كيفاش لازم، واش هي لازم لا باز افون دانستالي هاد الاخر، وكيفاش تشريه. لازم ليبيسور تاعو ولا كاليتي تاعو، باسكو واحد كيخدم حاجه سي دون لا دوري، ماشي اللي يديرها بعد
يبدلها ولا تغسلو. كيما انا لاسبيراتور هذا شريته شحال كنت ناويه نشريه. سي ان برودوي كي كوت ان بو شير صح. انا جي بروفيتي بوندون لي سولد شريته. سي ان دايزون في 8 ابسولوت هاي مكتوب هنا نوريه لكم. ها وليك هنايا نديرو لكم بيدي باش تشوفوا باسكو يا بليزيور دايزون. ها وليك هنا مكتوب دايزون في 8 ابسولوت. ابسولوت سي كان لو في 8 وحده كان ابسولوت. ابسولوت خير من لو في 8 حاجه كاباسيتي ولا كاليتي تاعو وكيفاش يخدم اي تو سا. انا ما يديرش الحس بزاف ماشي داك تاع اللي حتى يصدع لك راسك. درت له ان بودجي درتو في راسي. نعرف ناس والله العظيم ماني نكذب عليكم شراو دي اسبيراتور بالي بات كام غير لاحوهم. انا نعرف واحده شرات 3 ومن بعد راه ديسيدي قالت لك انا اوليو نخسر نحط الباكي كيما يقولوا اون فوا بور توت. والله غير شراتو الي تري كونطونت و سي دي برودوي كي دور ماشي عام ويتكسروا. سي دي برودوي كي دور ماشي انا اللي قلت تقراو لي زافي. انا قلت لكم كي نروح نشري حاجه توجور نقرا لي زافي. نقرا لي زافي. غارونتي عامين. غارونتي عامين. عندك لي زاكسيسوار صح كي باسكو انا شريت دي تروك اون بلوس سا كوت ان بو شير صح. سي ان بودجي بصح ديري لهم طريق كل حاجه ما تجيش جور لوندوما. ما حبيتش انا نشري هذوك لي زاسبيراتور باد غام و بود كلكو طون ما ينقوك الناس يديروا الحس. سي با براتيك حاجه اللي تشريها تكون براتيك وتنفعك وتريحك. سورتو قلت لكم انا ندير لكم دي فيديو حوايج يريحوكم لو كوتيديان تاعكم باسكو حنايا نسا نهار كيما حنا نبوجيو وديروها بيان في بالكم. انا ماشي اون كليكون لي دوا جاشيت لي تروك. نشري حاجه ريفليشي نستحقها فريمون. جيسبر كو هاد لي فيديو عجبتكم. قالوا لي كاين في الجزائر في القبه دونك سي افو دو فوا. جو فو كونساي با سبيسيالمون هاد لا مارك كي تروحوا تشرو شوفوا لي برودوي اللي عند هاد الحانوت. خذوا لا ريفيرونس دخلوا الانترنت شوفوا لي زافي شوفوا واش الناس هضر عليهم واش شحال من لي زيتوال مدينهم. يا سو مومون لا يفو ريفليشير و يفو فير سون شوا. فوالا جيسبر كو عجبتكم هاد لا فيديو. نلقاكم في نوت فيديو ان شاء الله خطره اخرى. اون فا بارلي دو سول par rapport à ma propre expérience. البنات نخليكم ونقول لكم ا بيانتو ان شاء الله. بقاو على خير.